Justement في كوكا كولا نحرصوا باش ديما ندعموا ونعطيو الفرصة ل les jeunes نتاعنا باش يشاركوا ويمارسوا الهواية نتاعهم في كادر يكون ملائم وفيه التجهيزات اللازمة و les conditions اللازمين الكل. عملنا ال tournoi هذايا على à peu près 5 جمعات عمناول في ال phase finale نتاعو و national اللي درنا à peu près في الولايات الكل في تونس، وكانوا ولاد collège اسد بن الفرات هما les représentants نتاع تونس وهما les champions نتاع كوبا كوكا كولا تونس في l'édition الثالثة نتاعها. مشاو ل l'Afrique du Sud justement باش يعيشوا une expérience exceptionnelle مع اكثر من 13 دولة ممثلة في ال tournoi هذا اللي هو الكوبا كوكا كولا Global Cup، c'est à peu près ال coupe du monde نتاع كوبا كوكا كولا. وكانوا هما تبارك الله حسنوا، معناتها مثلوا تونس احسن تمثيل وربحوا le tournoi هذايا. كانوا هما c'est un peu les champions du monde نتاع كوكا كولا في ال football في اللي اقل من 16 سنه. شرفونا برشا. عندنا زيد زوز وليدات ربحوا هما les prix individuels الكل، عندنا meilleur joueur، meilleur buteur et meilleur gardien de but اللي هما les trois prix individuels، ثلاثة ربحوهم ولادنا نحنا. Donc احنا فرحانين برشا اللي هما عاشوا une expérience باهيه على الاخر وتكون inoubliable اليوم ان شاء الله. بالنسبة لنا احنا اليوم وادي الليل، غدوه ان شاء الله جمعية اخرى. نشوفوا له مش حكر على جمعيات اللي نقولوا بالاسم كبار، فرحونا، خلونا معناها نحلموا انه فما relève، تتويجات على بعضها من الاكابر للجهات. يعطيهم الصحة. هذا يوري معناها لو الخدمة هي تبدأ من العمل القاعدي اللي هو معناها في المعاهد وفي المدارس، خدمة باهية يقوموا بها. الجامعة كيف كيف. بالنسبة لنا احنا اليوم شارك فريق وطني مهما كانت الجهة ومهما كانت من الجمهورية التونسية، يعطيهم الصحة. الحمد لله رب العالمين. تتويج مش كان للصغيرات، صحيح تتويج الصغيرات، اما تتويج لتونس، تتويج للرياضة المدرسية التونسيه، الرياضة المدرسية اللي لازمها هي تمول، هي الممول، لازمها الممول الاول للفريق الوطني. تتويج لجهة منوبه، تتويج لسد بن الفرات وادي الليل، معهد سد بن الفرات. الاولاد ما قصروش، انا بيدي j'étais surpris كيفاش لعبوا كل لعبه ذاك وكيفاش معناها انضباط كبير، ورغم عندهم في ساقيهم، هذا le plus important. معناها نقول عندهم مستقبل كبير، كان شوية لهوه بركة معناها مكثور ينتميوا لحياه شعبيه، نقولها بكل صراحه. معناها هو اول مرة يسافروا، لقاو الجو هذاك، لقاو احاطه، لقاو ال concurrence. معناها جنوب افريقيا حاطين هي باش تفوز الدوره، ربحها في دور نصف النهائي 6-0، هو بيدهم داخوا ما فهموش. فما داير حتى برشا سمساره، برشا les gens جاو اتصلوا بالوليدات هذوما. لازم احاطه، نقول اسمع، عندنا شباب، لازم برشا احاطة حمزة بالوليدات الصغار هذوما. نشكر الشركة ذي اللي اعطتنا الفرصة اللي باش نجمنا نلعبوا غادي وشرفنا تونس، وزاد مشاركة عالمية. يمكن هاك شفت انت كيف روسيا شاركت وجمعيات كبار، عباد تحلم باش تلعب بهم، مثلا نيجيريا. نحب نشكر قبل شركة كوكاكولا اللي هي المدعم لنا، بها هي وصلنا، بها هي الصغيرات هذوما تعرفوا، بها هي انا تعرفت، والحمد لله مشينا لجنوب افريقيا وبرافو ليهم الصغيرات هذوما. برافو الي الفريق نتاعي هز الجوائز الكل، هز meilleur gardien، meilleur buteur، meilleur joueur، وجوارات كلهم رجال، والحمد لله رب العالمين.